Bon، السلام عليكم خوتي حبابي كيبغوا parler. Bon، جيت هاد الخطرة نوصلو هاد message، juste ال message بين نوصلوه، parce que vraiment دروك شفت حاجة كاع ما تعجبش وكاع ما عجبتنيش. شابين نقولكم تبعوا معايا. Bon خوتي، اقسم بالله مانيش عارف كاع وين وصلنا، والله مازال ما فهمتش انا حنا وين وصلنا كاع، وين ça y est c'est bon وصلنا لهذيك الحياة كنا خايفين منها ولا كيف. دروك في البلاد اي واحد مسكين خدام على روحه، حاشاكم، ينقي في زيبو، ينقي فيه normal، فاتت عليه شيره من لو لابسه غاية، مش عارف كيما لابسه غاية normal، ماشي غاية normal، شمت لك الريحة تاع زيبو، فيه الريحة وكان نعرفو هذا راه ينقي لنا. درت لها شدتني فات فود dégueulasse، نتوما اللي خنستو البلاد. واه ما تخلع ما والو، ما تخلع عيشتي تفرجي ما والو، تفو dégueulasse، نتوما اللي خنستو البلاد. شي كارثة، شي كارثة هادي وصلنا لها، نتوما خنستو البلاد. هذا راه ينقي، وقف قد يشوف فيها، قال والله ما نخدم على دارنا، قال لها كيما قال والله ما نخدم على دارنا وعندي بزاف صوالح، والله نكمل حياتي حابسه عليك. شافت فيك تخزر وراحت، تقدمت شوية جا واحد قطع كي داير يمشي بنادم، داك السيد vrai artiste كان يخدم مسكين، عنده واحد ربي تكون عندها 31 32 كيما انا، هي تكون عندها واحد 27 ولا مانيش عارف، l'essentiel هو فوق 30، فوق 30. السيد marié، السيد marié. هذا السيد ما خممت انت جات قلت لكم جا قدام زاد واحد مولا ايبيزا كاع ماشي بنادم، فريق الله يعطيه بغاتها على خاطر ديك اللوطو، والله يستاهل عليها. المهم انا جيت ال message مش نقول لك على داك مول ايبيزا، نقول لك هذا الزغيبي اختي، ان شاء الله يا ربي الناس كاع تبارطاجي هاد la vidéo، بارطاجيوه maximum، خاطر هادي بتوصلها ال message. نعرف باللي ربي غادي يوصل لك دا، غادي يوصلك دا ال message، يدير لك سبب باش تفرج دا ال message بالك يهديك ربي. على كي بلي داك الانسان اللي قلت ديك الهضرة marié، انا هضرت معاه كي صارت هاد l'action، كي دخلت بينا قلت له صاي منا عندها 3 تاع بز، عندها 33، المهم فوق 30 باين، عندها 3 تاع بز خدم عليهم، هو عاد رمضان باش ياكلوا مساكين في رمضان، ما غاديش ياكلوا غاية، غير باش ياكلوا ينقي في داك الزيكو، هذاك وسخ هو راه ينقي فيه باش ينقيك انتيا المسخه ال dégueulasse. سمعتيني؟ زيدك حاجة اخرى، هذاك الانسان عنده ولاد يخدم عليهم، عنده امه، سمعتيني، عنده بواه كما يحكي لك اللي عندي با paralysé، باه paralysé handicapé، باه جره، خدم على عائلة complète، يخدم بالليل مع النهار ما يقدرش يكفي عائلته. تجي تقول انت هذيك الهضرة علاه ولا الزغيب صايب ولا كاع مسموع به، علاه وليتو تعاملوا كاع كيما راك بنادم، علاه الخنز هذاك وسخ dégueulasse، ولي لا انتيا نتوما اللي خنزتو البلاد، راكي من نيتك المسخه اللي ما ربوكش والديك، وغادي يكون رشرشت عليك انا منا بلاك نلقاك تاني انت مقطعه وزغيبيه، والزغيبيه يكون في الزغيبي، الزغيبيه يكون في الزغيبي، صحاب الدراهم الاخرين عايشين غاية، نتوما الزغيبيه يكون في الزغيبي، هاك تاكلوا في بعضكم بعض. هيا تكون دار لك غير توشاك تشكي به 5 سنوات حبس نافذة، راح الزغيبي مسكين. والله لا عيب عليكم، قسما بالله لا عيب عليكم. عباكم اللي في الدنيا هذه حنا غير ضياف عند ربي، كاع كيما رانا غير ضياف عند ربي، كي انت كي هو كي انا كي فلان كي فلانه، كاع غادي تاليا غادي كاع كيما نغيا كنا دوده، انا نعيشو باش تجي واحد الدودة تاكل منها تستنفع، هذا ما كان. حنا غير ضياف عند ربي، جينا يقول لك c'est bon كملت ضيافتك راه تتحاسب، راكم غير شاردين مول الدنيا غير هال هال جري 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 نسيتو كلشي. والله لا عيب عليكم. remarqué بلي صاي زغيبي مسكين عنده لا يسخر، مولاش عنده كاع قيمة، والله قسما بالله لا c'est grave كاع، والله لا grave. روماركيت حاجة تانيك قسما بالله، روماركيتها تاني شان باللي غير الزغيبي راه يفدك في الزغيبي، كثر الزغيبي راه يفدك في الزغيبي. دابا كي تشوف انت واحد دخل بوليسي شعال هو هكا يطيح وينوض يشوف في العرف ويدير منه حنبوكم عاونوني انا زغيبي بنخدم على دارنا بيدخل غير بوليسي، وكي يكون برا يقول لك ما نحقرش كي يدخل بوليسي، ما يسيريش واحد عندها العط باينة هذه فوق لوطو شابه فخمة وكاع، يلقى واحد زغيبي حال طابله، حاط طابله تاع تقاشير يبيع في التقاشير، كاش عارف سيدو بالك كوبي فتتها له. يحطش، ما يخربش واحد هكا كاكا يلقى واحد زغيبي يبيع في تقاشير ولا يبيع في كاش عفسه ولا يبيع في les jouets تاع الباز ولا يضرب على الطابله يفتتها لك بكتبه ولا interdit تبيع هنا، ها ويخلي الاخرين la mafia كبار خليهم. تشوف gendarme تاني يدلق باش يدخل ديك البلاصه، يطيح وينوض، اش يطيح وينوض، ما يخربش كاع في فلان وفلان، روح فوت فوت. وزغيبي لا فوته يا interdit تفوتها براسك، وندير له هاك شرطي ولا gendarme فوته، يفوتها روح روح براسه، انت ما تسحقكش كاع. ولا سيراه يسيري على خاطر لامبا stop نحرق له، يدير له retrait تاع 6 mois. وداك السيد شي خدمته، داك الزغيبي خدمته يخدم طاكسيه في الشركة ولا شوفير، يضيع له كلش، يضيع له كلش. زغيبي في الديك زغيبي، حشموا شوية ونعلو الشيطان. اقسم لكم بالله هذه الدنيا كاع كلشي يكمل، انسان يديرها زينة ويعيش صارح ويعيش نيشان، خاطر كاع غادي نروحو، كاش قال لي غادي يقعد هذه العيشة راك عايشها انت ولا عايشها انا. كاين اللي راه في قبره راه يتمني، راه متمني يولي غير ثانية باش يدير حاجة شابه في حياته يخدم عليه، صاي ويموت راه خفيف سدي، راه كلي رقد ما ناضش. déjà انا في وقتها الموت غفلة، كلي رقد ما ناضش، كلي دمروه طلع على التروطوار مات، كلي دار شحال من accident ما ماتش. يعني نقول لكم موت راه غير الناس راه غير موت موت. اما اللي حشموا شوية وسقدوا روحكم وبركم من العنصرية تاع زغيبي ما اكزيستيش، واللي عندها العظم exister. هذه يا خوتي ويا هي كاع الزغابه، وهذا message بلا الزغابه ونموت على الزغابه. انا زغيبي ونموت على الزغابه، وما رانيش contre الناس اللي عايشه classe ولا اللي عطاه ربي الله يزيده. راك فاهمين؟ قال لك اخيكم كيف تخاف الفقر والله الرزاق، ربي يرزق الحوت والطوير في البحر. صاي باش تعمر راسك خويا ما تقنط من هذه الدنيا. وهذا message اللي كنت اخويا اللي كنت نقي قبيلة في زيكو، برافو عليك خويا، تحية مني ليك صاحبي، وربي يعاونك والله يقدرك والله يشافي لك بواك خيي، وان شاء الله يكبر لك وليدات، ان شاء الله هما يكبروا ويخدموا عليك وبيهم تدخل الجنة خويا، وربي يحفظك صاحبي. وعلى بالك تشوف la vidéo parce que قلت غادي ندير abonner معاك، ما كنتش داير abonner، قلت غادي ندير abonner معاك باش نشوف هذا la vidéo. انت انسان كبير غادي دير abonner مع عند خوك، هذا باش فاهم، هذا انسان خاطي فيسبوك قال غادي ندير abonner مع عند خويا باش تفرج la vidéo. هذه تحية مني ليك صاحبي، وما تزعفش خويا وما تقنطش كاع، هذيك ربي تولي هذيك الشيره اللي طيحت لك من هكا، وهذيك خدمة شرف صاحبي. وان شاء الله راه ندخل لكم بالصحة والهنا، وبارطاجوا هاد la vidéo le maximum خوتي، والسلام عليكم. ولا تقلنا عليكم ولا درنا لكم هذا ماشي شابه، سامحونا، والسلام عليكم، والله يفرقنا بلادنا، السلام عليكم.